السفن هي وجود لا غنى عنه في المعدات البحرية. يمكن للسفينة الجيدة أن تحقق أقصى قدر من الفوائد لساحة المعركة الخاصة بها. وهذا الفيديو يدور حول فرقاطة إسرائيلية من طراز نقطة سو شرطة 5 أصل السفينة بسبب نزاع بحري بين مصر وإسرائيل. في أكتوبر 1967 عندما كانت المدمرة الإسرائيلية إيلات تقوم بدوريات في شبه جزيرة سيناء، اصطدمت بزورقين صواريخ من مصر من فئة البعوض. وفي بداية تلك الفترة لم يكن هناك تحرك من الجانبين. كما أبحرت المدمرة إيلات وفقا للحرف للحماية من الطائرات الهجومية للخصم. وبعد بضع دقائق من الهدوء، أطلق أحد الزوارق الصاروخية من فئة البعوض فجأة الصاروخ بشرطة 15 في هذا الوقت. لم يستجب طاقم المدمرة إيلات، لكن لحسن الحظ لم يصب الصاروخ هذه المرة. ومع ذلك لم يكن الطاقم على دراية كبيرة بالمعدات التي تم حملها في ذلك الوقت، وأصيب مباشرة بصاروخ لاحق الجزء الأوسط من مدمرة إيلات، مما جعل مدمرة إيلات أيضا راسية تماما. ثم أطلق الزورقان الصاروخان السريعان صاروخا غرقت المدمرة إيلات. وسرعان ما لفتت هذه الحادثة انتباه العالم، لأنها كانت المرة الأولى في تاريخ الحرب البحرية العالمية التي يسارع فيها الصاروخ ويغرق سفينة سطحية. جذب هذا على الفور انتباه العديد من البلدان، وبدأوا في تطوير الزوارق الصاروخية السريعة. بسبب تأثير هذا الحادث، بددت إسرائيل فكرة السفن السطحية المتوسطة والكبيرة في 30 عاما التالية، ثم طورت زوارق صاروخية خفيفة ومرنة نسبيا. لذلك تم إنشاؤها أيضا في ذلك الوقت. سار 234. ومع ذلك في عام 1980 بعد حرب الشرق الأوسط، شعرت إسرائيل بعمق أنه من الصعب على زوارقها الصاروخية السريعة القيام بدوريات بحرية طويلة المدى ودعم ساحات القتال البرية. لذلك قررت إسرائيل تطوير نوع جديد من الفرقاطة. لذلك علمت الولايات المتحدة بهذا الأمر، وتولت مسؤولية الأعمال الإسرائيلية لبناء الفرقاطة الخفيفة نقطة سو شرطة 5 في ذلك الوقت. تم تصميم الفرقاطة سو شرطة 5 بواسطة شركة روكويل وشركة النقطة نيكلز. المسؤول كانت بداية بناء هذه السفينة في عام النقطة 1992 في ذلك الوقت. خططت إسرائيل لشراء 6 سفن، ولكن نظرا لبيعها مع الأسلحة والتكوينات الأخرى، تجاوزت التكلفة ميزانية إسرائيل في ذلك الوقت. لذلك تم شراء 3 سفن فقط. السفن هم إيلات لاهاوي وهرنت على التوالي. هذه السفن الثلاث بنيت في سنتين فقط. سوف أخبرك أيضا ببعض المعايير الأساسية للفرقاطة نقطة سو شرطة 5. يبلغ إجمالي إزاحة الفرقاطة سو شرطة 5 حمولة كاملة تبلغ 1227 طنا، وإزاحة قياسية تبلغ 1075 طنا. ويبلغ طولها الإجمالي 85.6 مترا وعرض 11.9 متر. نقطة الغاطس 3.1 مترا. يستخدم المحرك محركي ديزل MTU في 1.2 وتوربينات غازية للأغراض العامة إلى 2500، والتي يمكن أن تصل سرعتها إلى 20 عقدة عند استخدام محرك ديزل و33 عقدة عند استخدام التوربينات الغازية. ويمكن أن يصل مداه الأقصى إلى 3500 ميلا بحري. ويمكن أن يحمل 74 شخصا. هيكل الفرقاطة سوفي قصير، وسطح السفينة العلوي القوس له تصميم مائل، والسارية الرئيسية في الجزء العلوي من البنية الفوقية الأمامية، والمدخنة عبارة عن تصميم مربع منخفض. والفرقاطة السالفي ككل تبدو أكثر إيجازا وتحمل أسلحة، و8 صواريخ إبجي شرطة 8-4 هربون مضادة للسفن. ويقع هذا الصاروخ خلف البنية الفوقية الأمامية إبجي شرطة 8-4 هربون، الصاروخ المضاد للسفن الذي طورته شركة ماكدون دوغلاس الأمريكية. يعد هذا الصاروخ أيضا أهم سلاح مضاد للسفن في الخدمة الفعلية في الولايات المتحدة، ويمكن حمله على متن الطائرات والسفن الحربية والغواصات السطحية المختلفة. هذا الصاروخ عبارة عن جسم صاروخي أسطواني ب4 أجنحة رئيسية وأجنحة خلفية. نوع الإطلاق عبارة عن هيكل ذيل ثابت، بينما تستخدم السفن والغواصات جناحا رئيسيا قابلا للطي. ينقسم هذا الصاروخ بشكل أساسي إلى 4 هياكل: طالب وحاسوب صاروخي ورأس حربي ومحرك. قوته القتالية عالية جدا. تصميم قذيفة شبه خارقة للدروع شديدة الانفجار، بالإضافة إلى حمل 8 صواريخ. إبجي شرطة 8-4 هربون تحمل أيضا 4 أنظمة انعكاس عمودي لصواريخ ليتنن شرطة 8 متوسطة وطويلة. المدى للدفاع الجوي يسمى صاروخ باراك 8.
هذا الصاروخ هو صاروخ دفاع جوي إقليمي تم تطويره بشكل مشترك من قبل إسرائيل والهند. في ذلك الوقت وقعت الهند وإسرائيل عقداً بقيمة 330 مليون دولار لتطويره. في ذلك الوقت تم تطويره بشكل مشترك من قبل إسرائيل ووكالة الدفاع الهندية للأبحاث والتطوير. والبحرية الهندية بعد ذلك قام إلتي ورافيل بتحسين صاروخ بيرك شرطة 8، لكنهما ما زالا يستخدمان الإطلاق العمودي بشكل أساسي للباحث الرادار النشط. ودفع الصاروخ الصلب النبضي مزدوج القسم الجديد، مما جعل مدى الصاروخ تم تحسين صاروخ بيرك شرطة 8 بشكل كبير، وزاد مداه من 70 إلى 100 كيلومتر، مما جعله أقوى عند التعامل مع المقاتلة. تبلغ طول صاروخ ليتنل شرطة 8 4.5 مترا وقطره 0.25 مترا فقط. صاروخ بيرك شرطة 8 بعد هذا التحسين لعب دورا كبيرا. تواصل لولتا أيضا تحسين أداء صاروخ باراك شرطة 8 لزيادة تحسين مدى صاروخ باراك، بحيث يتطور في اتجاه الصواريخ البالستية المرتدة على ارتفاعات منخفضة. وصاروخ باراك شرطة 8 جنبا إلى جنب مع ريمارستو يمكن تجاهل الأداء بعد إطلاق النار، مما يسمح للسفينة بالتعامل مع أهداف جوية متعددة من اتجاهات وارتفاعات مختلفة في نفس الوقت. ويمكن القول إن هذا الأداء يشكل غطاء واقيا على الماء. وبالنسبة للفرقاطة سالفي تحت الماء، بالطبع هناك أيضا دفاع. على التل تم تحميلها ب6 أنابيب التوربيد نايموركة وبعض توربيدات نايمكي شرطة 4-6. توربيد نايمكي 46 هو توربيد تم تطويره في الستينيات، وقد ولد ليحل محل مهمة توربيد النقطة إنكة 44، وهو يستخدم بشكل أساسي للسفن المضادة للغواصات، وهو أيضا أكبر سلاح في مخزون البحرية الأمريكية للمضادات الخفيفة لتوربيدات الغواصة. في الوقت نفسه يعد توربيد نايمكي 44 أيضا سلاحا قياسيا في الخدمة النشطة لحلف الناتو، وقد أنتج العديد من تجار الأسلحة هذا التوربيد. يزن هذا التوربيد 230 كيلوغراما ويبلغ طوله 2.6 مترا، ويبلغ طول الصاروخ المعزز 4.5 متر. توربيد نايمكي 44 بطول 4.5 متر ويمكن أن يصل المدى الفعال إلى 11 كيلومترا. ويحمل صاروخ التوربيد هذا بشكل أساسي على متن الطائرة للقيام ببعض العمليات المضادة للغواصات. بالإضافة إلى ذلك تم تجهيز فرقاطة الصواريخ الموجهة سو شرطة 5 أيضا بنظام سلاح دفاع قصير المدى من طراز النقطة فايلانكس. ويستخدم نظام الأسلحة هذا على نطاق واسع في البحرية الأمريكية وأكثر من 20 سفينة قتالية سطحية تابعة للقوات البحرية المتحالفة. تم تطوير نظام سلاح دفاعي قصير المدى لغرض مواجهة الصواريخ. بدأ هذا الصاروخ الإنتاج الضخم في عام 1978 بعد سنوات من التطوير. يمكن القول بأن نظام الأسلحة هذا قوي للغاية. يمكنه إطلاق 6000 طلقة من الذخيرة في الدقيقة، ويمكن أن تعترض إلى حد كبير صواريخ العدو القادمة. يمكن أن توفر ال شرطة 2248 أي ما تستولى المركبة على فرقاطة سو شرطة 5 معلومات بحرية مفصلة ودقيقة للغاية. هذا الرادار هو رادار متعدد الوظائف طورته AIA، والذي يمكنه التعامل مع البيئة الصارمة الحالية والمستقبلية من المجال البحري. ماكستاو يجمع بين العديد من التقنيات المتقدمة وبنية النظام القوية، وهو أمر مفيد لسلامة الفرقاط شرطة 5. حسناً، هذا الفيديو موجود هنا، لكن هل تعتقد أن هذا النوع من السفن موجود؟ ما مدى التأثير الذي يمكن أن يلعبه في القتال الفعلي؟ يمكنك مناقشتها في منطقة التعليق. شكراً لك على المشاهدة. نراكم في الفيديو التالي.